عادل في الطائرة دخل الوالد حاملا في يده تذاكر السفر، فاستقبلته الأسرة بفرح، وأسرع الجميع لتجهيز حقائبهم الكبيرة لاستعداد للرحلة، إلا عادلا اكتفى بحقيبة يدوية صغيرة. وقبل موعد الرحلة وصلت الأسرة إلى المطار، فاستقر أفرادها على المقاعد في صالة الانتظار كغيرهم من المسافرين، غير امرأة كانت تحمل طفلا لم تجد مكانا تجلس فيه. رآها عادل فقام عن مقعده واجلسها، ووقف يتأمل المسافرين ويستمتع بحركتهم حتى سمع النداء لصعود الطائرة. صعد عادل إلى الطائرة بهدوء، ووجد المضيف في استقباله، فأرشده إلى المقعد المخصص له. جلس عادل على مقعده وربط حزام الأمان استعدادا لإقلاع الطائرة، وأثناء ذلك استمع إلى تعليمات السلامة، وردد مع قائد الطائرة دعاء السفر. أخذ عادل يطالع مجلة للأطفال، وبينما هو يقلب صفحات المجلة سمع ضجيجا، فالتفت يمينا وشمالا، فإذا أطفال يركضون في ممرات الطائرة ويعبثون بمحتوياتها. دهش عادل من تصرفهم وقال: الطائرة ليست مكانا للعب يا أبي. رد الأب: أحسنت يا عادل، فالطائرة وسيلة للسفر، فهي تحمل ركابا من أجناس متنوعة وأديان مختلفة، ولا بد أن نريهم صورة مشرفة للمسلم الذي يتحلى بأخلاق الإسلام ويتمسك بآدابه. فقد قال الرسول صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا.